السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات وكما العادة راني ديتكم معايا محل طلب المشتركة، زوج مشتركات طلبوا مني les chambres، وكاين اخت اللي طلبت مني matelas orthopédique اللي راني حشمانه ندير هذا الفيديو، mais vraiment بطيت عليهم بزاف. هنا رانا في la دايرة تاع بيرجير، نتوما تطلعوا مع هاد الطلعة البنات هادي منا تديكم ايضا ميلينيوم وايضا CNL. وهذا الطريق وصورتها لكم النهار، قلت لكم محل دونا parce que قدامه محل دونا جاي من تحت البنات في ال coin دونا، وايضا باب مراكش. بالنسبة هذا المحل راه عنده matelas orthopédique، راه عنده les fauteuils، دوك تشوفوا معايا. وفي الاخير درت لكم شوية بقى لي من الفيديو تاع Palais d'Or، parce que في الاول كنت مصوره موجده Palais d'Or داير les chambres ما شاء الله وبالتقسيط البنات. bon السومه مليحة ماشي مليحة، كل واحد وميزانيه تاعه البنات، ولكن دايرهم بالتقسيط. كنت موجده فيديو ومسحها لي كيما قلت لكم داك النهار، مسحت ما مسحت، l'essentiel حطيت هذا الفيديو، ان شاء الله باك يعجبكم. يلا بسم الله حبيباتي. ال matelas كاين على حسب les dimensions، كاين ال 1 40 وال 1 60 وال 1 80 هي كبيرة على deux. les matelas كاين deux modèles، كاين المحلوله ouvert وكاين roulé. ال prix تاع roulé prix وال roulé والمحلوله prix. toujours المحلوله تجي la gamme تجي سما غالية شوية على ال roulé. dimension standard هي ال 1 60، سما في ال roulé دير 2 مليون 500 في ال roulé، وفي المحلوله دير 45. صح. وفيها les modèles ثاني، فيها ال souple فيها ال dur، ça dépend client شايبغي. شايبغي. والمحل تاعكم نتوما شنو عندكم كاع؟ هذا tout ce qui est literie، les lits، كاين les modèles تاع les lits، كاين coffre، كاين sans coffre، كاين تاع une place، تاع deux places، كاين les salons وكاين les clic-clac، ونخدمو sur commande. صح. tout اللي يبغي على حسب tissu، على حسب الموديل، على حسب. ها voilà ال catalogue، هادو les modèles تاع les matelas. هادي matelas ouvert، كاين ressort، كاين dur، كاين souple. ماليلي les chaque modèle و prix تاعه. عندكم صفحة على الفيسبوك؟ عندي بصح انا مانيش ماكتيفيها. هما les tables de nuit، les bas de lit و les oreillers orthopédiques، les coiffeuses هادو ثاني sans miroir، باش نخدمو les miroirs تاعنا. يلا تفضل. كيما هذا الموديل 1.60 على 1.90، هذا الموديل يدير 7 مليون 500. 7 مليون 500. 7 مليون 500 بال coffre، toujours تزيد 1 مليون 500. صح. من يكون بال coffre، coffre ouvrant يطلع ب les vérins. صح. كيما هذه؟ هذه l'armoire، هذه en bois rouge، فيها les motifs. كيما هذه فيها 2.20 على 2.30، دير 7 مليون. هذه وحدها ولا chambre؟ وحدها واه. وتبغي une chambre complète ب le lit تاعها راه le noir و les tables de nuit coiffeuse دير 15 مليون 500. فيها les motifs، فيها les couleurs تاني. صح. commande. les salons تخدموا sur commande. commande، كاين les motifs، كاين les وهادو هادو مخايط، هادي microfibre hypoallergénique، هادي دير 3000 دينار. وكاينه ب la ouate، la ouate الشابة دير 1000 دينار، هادي تاني شابه جاية souple وكاع. هذه ب la ouate مليحة 100. و la ouate مليحة. صح. وهذه بال chute تاع ال matelas orthopédique، اللي يجي اللي يخدم ال matelas يبقوا له les chutes يخدموا مخايط. هذه مليحة شحال تجي شوية دير 2500. صح. وفيها prix يعاونك ان شاء الله باذن الله. شكرا اخي. Tissu les couleurs تاع tissu. 6 مليون 800. deux places تاع une place شحال؟ une place في 70 وكاين في 90. 70 شحال؟ 70 يديروا 9500. 9500 و 90 يديروا 1 مليون 200. 1 مليون 200. orthopédique يجي double face. ال roulé في ال qualité، parce que les qualités اللي ماشي شي حاجة. ماشي حاجة. ودرك البنات غادي نديكم معايا ال Palais d'Or. كيما قلت لكم في البداية كنت ماسحه منه، mais بقى لي شوية من الفيديو قلت نحط لخواتاتي، parce que ال Palais d'Or دايرين بالتقسيط وعندهم les chambres تاني ما شاء الله، كل واحد والميزانيه تاعه. ولا عجبكم Palais d'Or نعاود ندير لكم فيديو عن Palais d'Or. بالنسبة للمحل الاول عنده les chambres البنات ما شاء الله، وراهم لي في ال portable تاعه، قال لي كي يعولوا سهل الحال، قال لي غادي نوري لهم ويشوفوا قدامهم ويجوا عندي مرحبا بهم. وهذه هي البنات، ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو. وهذه هي حبيباتي، احبكم في الله، خليتكم لهنا والراحة، سلام.